انتبه على حالك، انتبه. تعال اخي على مهلك. ليك مرتك لساتها فايقة عم تستناك. عم تستناني؟ عم تستناني؟ أخي بترجاك شد طولك، ركز، ما بدي ننفضح قدام أهلك. افتحي الباب، رح يزعلوا مني أنا كمان. أنا شو ذنبي بالله؟ رح أتبهدل بسببك يا زلمة. خلص ماشي، فيك تروح أنت. خليني وصلك على البيت، يلا. قلت لك خلص روح. وطي صوتك رح يسمعونا. اسكت. فوت. آسف فاطمة، لا تواخذينا، ما قبل ياكل شيء وضل عم يشرب طول الليل. يلا أخي فوت. يلا روح. بالأول خليني وصلك على تختك. خلص أنا بوصله. إذا بدك بساعدك. لا يسلم. طيب ماشي على راحتكم، تصبحوا على خير. يسلموا فهمي. وأنت من أهله. فوت بلا صوت مشان ما تفيقهم. آسف. أنا آسف، بعتذر منك، سامحيني. ماشي فوت غسل وشك. البيت الليلة؟ يسلم. مع انه ما شربت كثير ما فهمت ليش هيك صار فيني. سهل انه نطلب العفو. سهل لانه كل واحد بيعيش وجعه، بس لو بيعرف قد ايه عم بيعاني الطرف الثاني ما كان حدا استرجع انه يطلب العفو. مو لازم نصدقه لحتى نسامحه. ما فيني سامحه وأنا مو مصدقه. أنا خلصت. هاتي لحطها بالبراد. أوه أهلين فهمي، شو جبت لنا اليوم؟ معي شوية سمك بوري وشوية قريدس، وفي بالسيارة كمان. ها ليكن وصلوا السمكات. كتير منيح. ناولني. اترك هدول وروح جيب اللي بالسيارة. ماشي. يعطيكم العافية. الله يعافيك. الله يعافيك. ناولني لشو؟ هات. كيفك فاطمة؟ منيحة. كريم كيفه هلأ؟ منيح. ما تضايقتي مني ما؟ لا طبعا. ما بعرف شو صار له امبارح، كان عم يشرب بلا وعي. بس لو كنتي سامعتي شو خبص بالحكي. أخي كريم كتير بحبك فاطمة، صدقيني. الله يديم المحبة، أنا بحسدكن على هالحب. الله يوعدنا إن شاء الله. تفضل لضيفك كاسة شاي. لا بدي روح، أبي بالسوق عم يستناني مشان أروح لعنده. يعطيكم العافية. الله يعافيك، كيفك؟ أهلين لمعي. أهلين أهلين. أخي مرحبا. في شي؟ لا حبيت شوفك بس. إيه تفضل اقعد. خلي فاطمة تضيفك من الحلو اللي عاملته وهاتي له كاسة شاي. ايه بشرب بشرب. تعا ابني. يعطيكم العافية، أنا اسمحوا لي. لحظة أخي لمعي. استنى، لوين رايح؟ ما حسبناك. ايه ايه القعدة عندكم حلوة، أنا قاعد هون، أنت روحي شوف شغلك. أخي يعني مو صاير شي بالبيت؟ طمني لا تخافي ما في شي، مرت أخوك قلعتني من البيت. قال بدها تعزله، قمت حملت حالي واجيت لهون. والبقية لوين راحوا؟ كلهم راحوا، كريم راح على الورشة، والست مريم راحت لعند العطار، وميسر عم تعزل البيت، هذا كل شيء. شو الحلو اللي عملتي؟ قطايف بالقشطة. بحبهم كثير. رايحة اجيب لك منه. ومية على هدول. تفضل أخي. يسلموا، شكرا. صحتين وهنا.